مو عيب عليك لحظة نزولي من حفل التخرج احتراما لعقيدتي ومبدئي؟ شنو قصدك؟ بقية الطالبات ما عندهن لا عقيدة ولا مبدأ؟ وغيره من الكلام الهجومي اللي صار على بعض طالبات الجامعة بعد ما أخذن صورة التخرج ونزلن من الستيج. والسبب معروف، بعد الصورة تبدي حفلات الدق الراقصة. مثل ما انتم تعتبرون انه الدق والرقص هو لحظة فرح وتصورونها وتنشرونها للذكرى، واذا واحد اعترض صحتوا حرية شخصية، انتم شو عليكم؟ وش فيك؟ لا تخلينا الحين نغلط عليك. ذن بنياتنا يعتبرن انه نزولهن من المنصة وابتعادهن عن الدق والرقص هي لحظة فرح، وحبوا يوثقونها بفيديو مثل ما انتم وثقتوا الدق والرقص. ايه هاي هي هاي شو تسوي يعني، هي هيك، وما بيها اي اساءة لبقية الطلاب، مثل ما ذولاك الجماعة اللي يرقصون يعتبرون انه الرقص مو اساءة للناس اللي ما تحب الرقص. اذا نزلت من الستيج راح يقولونها انت اسأتي النا، واذا بقت راح يكتبوا لها بالتعليقات ايش عندك رايحة؟ منو جابرك؟ وين نروح؟ وين نولي؟ هي اللي ايش رايحة؟ لو انت على شنو رايح تدق وترقص؟ هو غير حفل تخرج للجامعة، طلاب جامعة تربويين، دق ورقص هي لو لازم تكون محترم، انت النشاز لو هم النشاز. اي والله هو. والبعض يقولهن هاي حركات الجوهرة حتى تحصل لها رجل، فإذا صح اعتقادك هو مو صحيح، بس إذا صح خليها تبحث عن رجل، لأن تريد لها رجل مؤمن، ما تريد لها واحد يدور راقصات. والبعض اعتبرهن داعي شيات. ليش؟ لأن هذا بحياته ما شاف الستر ولا يعرف معنى الستر أساساً. ونشوف التحشيش عليهن، واحد يقول لحظة خروج من الامتحان، وواحد يقول لحظة نزولي لأن خلصت جقايري. فشكراً للبنات المؤمنات اللي غيرن صورة التخرج هذه السنة.